سلام، جيسبر كاع راكم بيان. جيتكم اليوم بون نوفيل فيديو. كيما راكم تشوفوا في العنوان، لا فيديو تاعنا راح تكون اون فيديو اللي راح نهضروا فيها على لوازم تاع الرضيع في الشهر الاول تاعو، واش راح يستحق كامل. مي هاد لا فيديو راح نقسمها اون بارتي. في لا بروميير بارتي راح نهضروا على الملابس وطريقه تاع الغسل تاعهم، كيفاش نغسلوهم وواش نستعمل باش نغسلهم. لا دوزيام بارتي راح نهضر فيها على الرضاعه بصفه عامه، سواء كانت رضاعه طبيعيه ولا رضاعه صناعيه. وراح نهضروا اوسي على لي كوش حفاض وعلاج التهريه، طريقه تاع غسل الرضيع، سيتادير كيفاش نغسلوا البيبي تاعنا. اون ديرني راح نهضر على النوم ومشكل الغازات عند الرضيع، وراح نحكو تاني على القماطه. دونك فوالا، جيسبر هنايا لميت كامل المواضيع اللي يهمونا. كاش حاجه ولا شفتوا موضوع يهمكم قولوه لي اون كومونتير. دونك هاد لا فيديو كيما قلت لكم راح تهم لي مامون بوكو بلوس والنساء الحوامل يستناو ان بيبي. وان شاء الله هنايا البنات ان شاء الله اي وحده راهي عندها غريه ان شاء الله ربي يحفظه لها ان شاء الله. واي وحده راهي تستنى في ان بيبي ان شاء الله تقوم بالسلامه هي والبيبي تاعها. واي وحده راهي تستنى في بيبي ومتمنيه دراري ان شاء الله ربي يرزقها ويعمر حجرها، امين يا ربي. دونك في الفيديو تاعنا راح نبداو بلا بروميير بارتي. دونك في لا بروميير بارتي راح نهضروا بريميرمون على ملابس تاع الرضيع كيما قلت لكم. دونك واش راح يسحق لو بيبي. كيما راكم تشوفوا هنايا معايا حطيت دي فيتمون تاع لو بيبي تاعي. واش استحقيت انا في لو بروميير موا اللي واش لبستو، سيتادير في لو بروميير موا تاعه. لو بيبي تاعي قريب يدير 3 موا. جو مسوي دي علاش ما نبارطاجيش معكم الملابس اللي استعملتهم واللي فادوني في لي بروميير موا تاعه. دونك كيما راكم تعرفوا هنايا عندنا لي بودي، مي هنا من الفوق راني حاطه اون براسيير. هاد لي براسيير تاع لي بيبي كيما راكم تشوفوا يجوا هكا يتقفلوا هنايا بالسكراتش. هادو سون تري براتيك في لو بروميير موا تاعه كي يكون ان نوفو ني كيما هكا. ما تلقيش كيفاش تبدليه له هكا وتحوليه بزاف ترفديه وتحطيه. تنجمي لا براسيير تاعه كيما نعرفوا لو بيبي يقعد نقي، تنجمي تحلي له لا براسيير تاعه هكا وتبدليها له تجي بلو فاسيل. انsuite كاين هاد لي بودي، هاد لو بودي اللي نتحلو من القدام يجو كيما هكا تاني سون براتيك في التبدال. وكاين هادو اللي جايين سامبل من الفوق، مي لازم تركزوا البنات لي بودي اللي يكونوا مبلعين من القدام لازم دو بريفيرونس يكون عندهم هاد لو بلي هنايا، باسكو هادو لي بودي ينتحلوا من التحت تقلعيهم البيبي تاعك من الجهه التحتانيه. دونك فوالا، وكيما على بالكم لي بودي يجوا بالطراطق هنا من التحت. كاين هادو دومي مونش وكاين هادو اللي يجوا مونش لونغ. الحاجه الثانيه اللي نهضر عليها البنات هي لاش تاع البيبي، تاع لي فيتمون تاع البيبي. دو بريفيرونس تدو كلكو فيتمون ان نوفو ني باش يجوه سوا كيما هذا لو بودي سي ان بودي تاع ان نوفو ني. البيبي تاعي لبسه واحد لو بروميير موا تاعه هو كامل هو يلبس في هاد لي بودي، باسكو جاوه جوست في لاطا يشدوا له لاكوش تري بيان. سينون تشلو له لي فيتمون كيما هنايا مكتوب 3 موا، تشلو له لي فيتمون تاع من 0 ل 3 موا كيما هنايا هذا تاع 0 3 موا. دونك يلبسه لو بروميير موا ويقعد يلبسه حتى يلحق 3 موا تاعه، وقادر يزيد يقعد يلبسه او موا يستغل حوايجو. هادو لي بودي. نحفظوا الملابس الملابس الخارجيه تاع البيبي. هنا كاين بليزيور موديل كما انا حطيت لكم هادو دو بريفيرونس. كما على بالكم اللبسه تاع البيبي تكون فيها القفالين من القدام ويجي هنا مغلوقه من تحت باش هكا البيبي يقعد ملموم في حوايجو. كما على بالكم هاد لي غونيور ديجا وريتهم لكم في المشتريات تاوعي. كي يكون ان نوفو ني باش ما تقعديش ديري له في لي موفليتو، كاين هادو لي غونيور اللي فيهم ديجا لي موفل لاصقين. دونك كاين هاد الموديل. سينو كاين هاد الموديل تاني تاع الملابس الخارجيه يجي كيما هاك ويجي من القدام بالسلسله. تاني هذا مليح بزاف، سورتو البيبي كي يبدا يبوجي بزاف وكاع ما عندكش الوقت باش تقفلي له القفالي تاعه. كاين هادو تاع السلسله. هنا بغيت نوري لكم دو زوطخ موديل تاع اللبسه تاع الدراري.
هنايا كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل عادي نورمال ينحل من القدام كيما هاك، وكاين هادو اللي فيهم يقفلوا مرول. هادو البنات ما ننصحش بهم بزاف، خاطر هادو في اللبسه تاعهم في لو شونجمون سورتو البيبي كي يكون صغير راح تنغبني بزاف باش تقفلي له، ما يكونش يشد روحو في لا بوزيسيون هذيك مليح، راح تنغبني بزاف باش تقفلي له، وكاين غيسك يطيح من يدك ولا بعيد الشر والبلا. دونك دو بريفيرونس تدو هادو اللي ينحلوا من القدام. دونك راح كاين تاني باش ما ننساش لي موفل والتقاشر سون تري امبورطون. لا بغات البيبي تكوني في الصيف ولا في الشتاء، لي موفل مهمين للبيبي. لا بغات كنتي في الصيف ولا في الشتاء سورتو ان نوفوني راكم عارفين يزيد بالطفارو طواليتو، طفاره همام تقصيهم له راح يطوالوا له برخف. دونك دو بريفيرونس ديروا لهم هادو لي موفل كيما هكا صغار. والتقاشر تنجمي تستغني عنهم في الصيف، مي كي يبدا يبرد الحال لازم ديري للبيبي التقاشر. لا بغات تلبسي له من الفوقيتو مي لازم ديري له التقاشر سون تري امبورطون. دونك فوالا الحاجه الزوجه راح نفوتوا على الملابس البيبي في الصيف ولا في الشتاء. دونك البيبي في الصيف واش تلبسي له، وفي الشتاء كي يبدا يبرد الحال واش تلبسي له. كي يكون الحال حامي باغ في الصيف لازم ديري له ان بودي من تحت. نعطيك ان اكزومبل، ديري له ان بودي من هاد لي بودي كيما هكا دومي مونش، وتلبسيه سوا بونطالون بالتريكو تاعه، سوا هاد لو جونغ تاع اللبسه ديريها له من الفوق. دونك فوالا هذا البيبي واش يلبس في الصيف با بلوس. ديري في حسابك بلي ان نوفوني ولا راه كائن حي كيفنا كيفو راح يحس بالحمان كيما راح يحس بالبرد. دونك الا انتي لبستي له ان بودي وزدتي واحد دومي مونش، دونك انت الا لبستي لها واحد دومي مونش وزدتي واحد مونش لونغ وتزيدي هذه من الفوق مونش لونغ راح يحس بالحمان. دونك دو بريفيرونس كي يكون الصيف سورتو لو موا جويي دوت دو بريفيرونس تلبسوا لهم دومي مونش وحاجه هكا مونش لونغ من الفوق. كي يبدا يبرد الحال اوسي ديروا لهم لي موفل. دونك كي يبدا يبرد الحال واش تلبسي للبيبي؟ بيان سور راح تلبسي له ان بودي دومي مونش، ان بودي ولا ان تيشيرت دومي مونش من تحت، وراح تلبسي له ان بودي مونش لونغ كيما هكا، وراح تزيديه من فوق اللبسه اللي تكون اون فلور كيما هذا اون فلور، وتكون تاني مبلعه من تحت. ماشي شرط تكون مبلعه من تحت، مي كي تكون مبلعه من تحت خير وخير. وراح ديري له لي موفل وراح تزيديه التقاشر. الا بغات تكون اللبسه تاعك هنايا مبلعه من تحت مي تلبسي لها التقاشر تحتهم، باسكو لو بيبي درجه تاع الحراره تاع الجسم تاعو شغل عنده الاطراف تاعو يكونوا يقعدوا باردين شويه، عنده يديه ورجليه حاشاكم يقعدوا باردين. دونك دو بريفيرونس ديري له لي شوسيت تاني تحت هاد الملابس الا بغات يكونوا مبلعين من تحت. دونك فوالا جيسبر. وكاين البنات اللي يبغوا يديروا لو بوني. انا بيرسونيلمون لو بوني ما كنتش نديرهولو ابار كي كنت نغسل ولا نمسح له على راسو، وين كنت ندير له لو بوني باش ما يضربهش الريح. مي دو بريفيرونس تستغنوا على البوني باش هكا البيبي يوالف بلا بيه، خاطر كي تزيروا له بزاف على راسه راح شغل يولي طفل مراد كما يقولوا. دكا راح نفوتو باش نغسل الحوايج تاع البيبي تاعي. دونك انا عندي دو تروك نغسل بهم. بريميرمون كاين هذا وكاين صابون مارسي ولا صابون هذا تاع الطرف تاع بكري. دونك انا سوا نغسلو بهادي كي نكون مقلقه نغسل بيديا بهادي، سينو نستعمل هذا برودوي تاع بينغو تاع ماشينه لافي. سي ان برودوي فيسيل نورمال. نهار الاول كنت نستعمل تاع دوغي فلور مي شتو ما يطلقش ريحه شابه في لي فيتمون تاع لي بيبي. دونك بدلته بهذا تاع بينغو اللي يدير 32000 لو بري تاعه. دونك سوا تغسلوا بهذا كما راكم تشوفوا البنات هنا. سي تري امبورطون تركزوا على بواش مخدوم هذا. كيما هنا مخدوم صافون دو مارسي ولا لوفيرا ولا كامومي، سون دي برودوي بيو اللي ما يضروش على صحه لو بيبي تاعكم. وهنا كيما راكم تشوفوا لو برودوي مخصص للاطفال الرضع ولا الاطفال نورمال، ميم تنجمي تستعمليهم ان انفون كبير شويه. سينو تقدروا تستعملوا تو سامبلومون الا كنتي باغي تغسلي بيديك تقدري تستعملي لو صابون هذا صابون تاع الطرف.
دونك فوالا هذه هي لا بروميير بارتي. جيسبر راني هضرت على كامل لي بوين. الا كاش ما نسيت قولوا لي اون كومونتير. دركا راح نفوتو لا دوزيام بارتي. دونك فوالا في لا دوزيام بارتي كيما قلت لكم راح نهضروا على الرضاعه، سواء كانت رضاعه طبيعيه ولا رضاعه صناعيه. راح نبداو بالرضاعه الطبيعيه. بالنسبه للرضاعه الطبيعيه للنساء اللي يرضعوا رضاعه طبيعيه لولادهم ما راحش يسحقوا بزاف صوالح. الحاجه الاولى اللي راح يسحقوها هما لي سوفيتمون تاع لاليتمون، راح يعاونوكم بزاف بزاف في الرضاعه، تجيكم سهله ما تقعديش تطلعي في صوالح كيتو. راكم فاهميني؟ لو دوزيام تروك اللي راح تسحقوه هما لي كوسيني داليتمون. انا هنا ما مش متوفرين قدامي باش نوريهم لكم، نسيت باش نجيبهم، مي راح نحط لكم الصوره تاعهم. دونك كيما قلت لكم راح تسحقوا لي سوتيان داليتمون، راح تسحقوا لي كوسيني داليتمون باش كي يكون هذاك الزائد تاع الحليب يخرج منكم تكونوا هما حاضين روحكم بهذوك لي كوسيني. لا تروازيام شوز اللي راح تعاونكم في الرضاعه هي الاكل. لازم تاكلوا تري بيان وتاكلوا. انا الطبيب كي سقسيتو قال لي كلي كلش ابار الحار. هذه هي اللي قالها لي الطبيب، كلي كلش باسكو لو بيبي ما راحش يوصل هذاك ما راحش يحس بالضرر تاع هذاك الاليمون حتى كي ياكله مباشره. طونك ما كلاش مباشره ما راحش يضره. اوسي راح يولف لي راح يولف لو شونجمون دو غو. هادو هما النصائح اللي عطاهم لي الطبيب. مي انا درت رضاعه مختلطه للبيبي تاعي في النهار الاول. ابخي دخلت الرضاعه الصناعيه. هنايا عندي اسبابي الخاصه. لا كاتريام شوز لا ديرنيير شوز اللي تسحقها الام اللي ترضع رضاعه طبيعيه هما لي تيزان. لازم الام اللي ترضع رضاعه طبيعيه تشرب لي تيزان بوكو بلوس. كيما هنايا جبت لكم ان اكزومبل هو لا تيزان تاع زريعه البسباس. كما راكم تشوفوا هنايا عندي هذه تجيو فيها هكا كيما هكا. لازم كل في لو سوار هكا ديري ان شوب ديري فيه لا تيزان تاعك وتشربيها. راح تساعدك بزاف باش يزيد عندك الحليب، وراح تعاونك تاني باش تهدئ الاعصاب تاعك كيتو. دونك فوالا هذه هي واش راح تسحق الام اللي ترضع رضاعه طبيعيه. اما اذا كنتي ترضعي رضاعه صناعيه ولا رضاعه مختلطه، الحاجه الاولى اللي راح تستحقيها بيان سور هما لي بيبرون. اذا كنتي ترضعي رضاعه مختلطه راح تسحقي هادو لي بيبرون تاع هادو سبيسيال لي بيبرون تاع اللي ديري فيهم الحليب ماتيرنيل باسكو تجي لا تيتين تاعهم. نوريكم هادو تجي كيما راكم تشوفوا هنا لا تيتين تاعهم ديجا عندها لا فورم تاع لو سان، وزيد لا تيتين هنا تجي متقوبه بصح جوغ بيسكو الحليب تاع الام معروف بلي الحليب يكون خفيف ماهش ثقيل بزاف باش ما يشرقش البيبي. دونك جايه هاد لا تيتين سبيسيالمون باش البيبي ما يشرقش، وديروا فيها الحليب ماتيرنال. كاين هادي. سينو اذا كنتي باغيه ترضعي رضاعه الحليب الصناعي كاين هاد لو جور دو بيبرون سبيسيال pour le lait industriel وفيها لا تيتين تاني تشبه لو سان تاع لا مامون. و سكي بيان في هاد لي بيبرون انا ديجا جربتهم سي كو البيبي يشرب اليز ما يشرقش فيهم، وزيد زيد لا تيتين تاعهم كيما قلت لكم تشبه لو سان تاع لا مامون. لا دوزيام شوز اللي راح تسحقوها هما لا سوسيت. الا كنتي من نوع الامهات اللي يبغي يدير سوسيت للبيبي تاعه ننصحك بون سوسيت اللي تكون اون سيليكون كيما هاك وتكون موالمه لاج تاع البيبي تاعك، سيتادير من 0 ل 6 موا بيسكو انا نهضروا على ان بيبي اللي يكون عنده ان موا. دونك دو بريفيرونس تكون لا تيتين على حساب الفم تاعو بيسكو سي ان بيبي فمو صغير. دونك لازم لا تيتين تكون توالم الفم تاعو. انسويت كاين هاد سكي براتيك تاني الرضاعه الصناعيه هو لو شوف بيبون. كما راكم تشوفوا كاين انا عندي هاد لا مارك تاع تيجكس. لو شوف بيبون البنات يعاون بزاف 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 سورتو في الليل كي تنوضي هكا في الليل تنوضي طافيه. الحاجه الاولى اللي ديريها سكو تحمي لو بيبون تاع البيبي تاعك. هنا لو شوف بيبون يتحكم هو في درجه الحراره. انا هذا ما يتحكمش في درجه الحراره حتى نحبسه لوحدي، مي كاين دي بيبون اللي هما يتحكموا لك في درجه الحراره تاع الحليب تاعك. سكو في انايا سكو نحمي الماء هو الاول انسويت ندير الحليب تاعي نورمال. كاين دي بيبي اللي يبغوا الحليب حامي ستادير يكون رايح يكون حامي بزاف. كاين لي بيبي اللي ما يبغيش الحليب يكون حامي بزاف ستادير يكون تياد ولا
هي دو بريفيرونس البيبي يدي الحليب تاعو تياد. سينو كاين لي بيبي اللي يبغوا حليبهم بارد، دونك انتي والبيبي تاعك نهار الاول لا بروميير سيمين تشوفي لو بيبي تاعك شا يبغي، دونك انتي هنا راح تجربي معاه باش تعرفي واش يوالمه. دونك انا كيما قلت لكم نستعمل لو شوف بيبون طول الطون، يوم بغي نعطيه لو بيبون تاعو نستعمل هذا لو شوف بيبون. بيان سور لو شوف بيبون يتعمر بالماء، ابري تحمي به الحليب تاعك عادي. انsuite عندكم هذا الحليب اندستريال، بيان سور انا هنا نستعمل هذا سيريا ديفلوب 1 سبيسيال بور لا ديجيستيون. انا النهار الاول ملي خرج من لا كلينيك هو يشرب هذا الحليب، دونك كي عطاوه هذا الحليب قعدت فيه ما بغيتش نبدله له بيسكو خارج عليه تو. كاين ابري كاين بليزيور مارك، كاين فرانس لي جو سي با كوا، مانيش دايره ان تور على الحليب، مي كاين بليزيور مارك. دونك فوالا هذا، دونك فوالا هنا واش هضرت كامل على لو بيبون. قبل ما ننسى بور لا ستيريليزاسيون تاع لي بيبون تري امبورطون. البيبي كي يكون صغير تري امبورطون تغلوا له لي بيبون تاعو باسكو ماهيش عنده مناعه باش يقاوم لي ميكروب ولا. دونك انا سكو جو في سوا بور لي بيبون ولا بور لي تيتين تاعه لي سوسيت تاعه، سكو جو في سي كو نغسل premièrement le biberon، نغسله très bien بليكيد فيسيل، ensuite نشله مليح من هذاك الماء ونديره في ستيريليزاسيون بوندون 15 مينوت حتى ل 20 مينوت، ومن بعد نبلع عليه ونخليه كي يجي نبغي نخدم به نصيبه واجد. دونك فوالا بور لو نومبر دو بيبون راح تستحقوا اذا كنتي ترضعيه رضاعه صناعيه اكسكلوزيف كيما يقولك راح تستحقي بليزيور بيبون، ماش تديري غير واحد ولا زوج، راح تسحقي من 4 حتى 6 تاع لي بيبون باسكو لو بيبي يولي يبغي يشرب لك بزاف وتولي اشاك فوا تغسلي وتستيريليزي هكا باش تستيريليزي كلشي في رحبه، راح ديري واحد 4 حتى 6 تاع لي بيبون. دونك فوالا البنات جيسبر راني ضربت دور على واش تستحقوا في هاد لا بارتي. نروحوا لا تروازيام بارتي. الوغ في لا تروازيام بارتي كيما قلت لكم راح نهضروا فيها على الحفاض بلوتو اللي هما لي كوش وعلاج الطهريه وطريقه غسل الرضيع، واش نستعمل كوم برودوي باش نغسلو ايتو. راح نهضروا اوسي فيها بيسكو رانا نهضروا على لو بروميير موا، راح نهضروا على العنايه بالسره تاع الرضيع. دونك راح نبداو بالسره تاع الرضيع. بيان سور راح تستحقوا الدواء الاحمر كيما هكا، راح تستحقوا دي كومبريس. دونك لي كومبريس هادو يجو كيما هكا كاري، يجو دي كومبريس كاري. دونك راح نشرح لكم كيفاش راح تخدموا بهم. دونك كي تغسلي لو بيبي تاعك ايتو كل يوم لازم كل ما تبدلي له لاكوش بلوتو لازم تقطري له قطره تاع الدواء الاحمر فوق السره تاعه، انsuite تحطي له اون كومبريس. هي من الاحسن وريسامون هذه دابري دراسات هذه التوالا قالك من الاحسن لو بيبي ما نغطولهش السره تاعه دو بريفيرونس، زعما تقعد عريانه ما ديري له ما تحزمي له عليها ما والو، تخليها له كيما هكا وديري له فوقه حوايجه. مي هنا باش ما يطاشيش حوايجه انا لو بيبي تاعي كنت ندير له لي كومبريس كيما هكا باش ما يطاشيش حوايجه، يقعدوا نقيين كيما نعرفوا الدواء الاحمر يطاشي الحوايج. دونك العنايه بالسره واش راح نستحقوا الدواء الاحمر دي كومبريس كيما هكا سي تو. وكما قلت لكم وين ما تبدلوا له لاكوش راح تنظفي له المنطقه تاع السره تاعه وديري له الكومبريس. جينيرالمون السره طيح ابري اون سمان دو سمان، كاين يتلحق لهم حتى ل2 موا. انا لو بيبي تاعي قعدت اون سمان وطاحت له، دونك كنت نتابع هذه الطريقه وخرجت عليا، دونك قعدت اون سمان وطاحت السره تاعو. دونك راح نفوتو لي كوش الحفاضات. انا نستعمل هاد لا مارك، انتم حرين تستعملوا لا مارك اللي تخرج عليكم، انا هذه نصحوني بها وهي اللي استعملتها وهي خارجه على لي بيبي تاعي. دونك هذه تاع كون بيبي بروميير كيما نعرفوا البيبي كي يكون صغير يكون لو بوا تاعه قليل. دونك هنا في لا بواط في لومبالاج تاع لي كوش راح تصيبوا هنايا مكتوب من 2 حتى 5 كيلو ولا من 1 كيلو حتى 5 كيلو. كاين دي كوش سبيسيالمون بور لي بريماتوري سيتادير لي بيبي اللي يوزنوا قل من 2 كيلو كيما في مول فيكس فيها بور لي بريماتوري. سينو كاين هاد لا مارك تاع كون بيبي ننصحكم بها البنات، سورتو التهريه البيبي كاع ما يتهرش بها. انا البيبي تاعي الحمد لله خارج عليه ونستعملها غير هي.
دونك نستعمل كما قلت لكم هذه لا كوش تاع كوم بيبي. دركا راح نفوتو طريقه تغيير الحفاضيتو. قبل ما ندير له نغير له الحفاض تاعه، انا البيبي تاعي نمسح له الخطره الاولى باللانجات. اللانجات اللي نستعملهم النهار الاول انا كنت نستعمل هاد اللانجات تاع بامبيز. هاد اللانجات رخيصه في لو بري اي اوسي مليحه، ما تهريه ما والو. ابري كل بيبي وكيفاش، كاين بيبي اللي يخرجوا عليه، كاين بيبي اللي ما يخرجوش عليه. انا هادي عندي هادي تاع بامبيز. سينو كاين هادي تاع كونفور بور لو مومون راني نخدم بها هي، مازال ما عنديش راي عليها. مي هذه تاع بومبيز فريمون خرجت عليه تري تري بيان. دونك ابري ما نمسح لها قلت لكم بروميي لافاج. دونك الحاجه الاولى اللي نديرها له سكو نمسح له باللانجات باش تجيني ابري الغسله سهله. انsuite نجيب لو سافون هذا تاع الطرف ولا سافون مارسي. جو برون ان سافون كيما هكا، نوجد حاجه تكون حاجه اللي ندير فيها ما دافي، دو بريفيرونس يكون ما دافي، ما يكون حامي بزاف، ما يكون بارد تاني على البيبي. نجيب سوا ان غون سوا اون سيرفيت ونمسح له لو كور تاعه كامل. دايره انا زوج، وحدين سبيسيالمون بور لو با و لي زوتر بور لو فيزاج اي تو. دونك نمسح له بالصافون والما دافي وهادو لي غون ولا. ابري نشف له بون سيرفيت هكا باش لو كور تاعه ما يقعدش اوميد، ما يقعدش مندي. نشف له تري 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 بيان بالسيرفيت باه هكا ما يتهرش. انsuite تحت قبل ما ندير له لاكوش انا توجور ابري شاك شونجمون دو كوش نستعملها اوكسيبلاستين. ننصحكم بها البنات. كاين البنات اللي يبغوا يديروا الطالك، انا بور لو مومون مازال ما خدمتلهش كاع بالطالك. ابارامون سي ديكونسيي، قالك مامشي ينصحوا به بزاف باسكو يدير الالرجي للبيبي. هذيك لا بودر تاعو كي ترش فيها هكا على البيبي، لا بودر تاعه ديرلو الالرجي. هي سيغت الريحه تاعها شابه وتخلي البيبي تاعك يريح ريحه شابه، مي هذيك لا بودر جو تروف كو فريمون ديرلو اون الرجي. انا بور لو مومون مازال ما استعملتهالوش كامل. دونك فوالا انا جوست راني ندير لها اوكسيبلاستين قبل ما ندير لها لاكوش. هذه هي كي نبغي نبدلو لاكوش تاعو هذا واش نستعمل. انsuite راح نفوتو لو كور كيما قلت لكم. ابري ما نمسح له لو كور تاعو ونلبس له حوايجو تو. قبل ما نلبس له حوايجه جينيرالمون نفوت له بالويل هذا تاع جونسون. نفوت له على كرعي هكا بور ليدغاتي. ماشي دائما نديرها مي خطا على خطا، وباش يريح البيبي باش تقعد فيه هذيك الريحه شابه نستعمل اوت كولون هذه تاع جونسون. وفي التالي الحاجه اللي ننصحكم بها سورتو بور ان بيبي اللي يكون في لي بروميي موا تاعه، ننصحكم بالترمومتر اللي راح يرافقكم طول الفتره تاع البيبي تاعكم، طول الفتره تاع الحياه تاعه، سورتو لي بروميي موا. دونك ما تنساوش لو ترمومتر. وعندكم هذه العده اللي فيها عده كامل اللي فيها كوبونك، فيها المقص، فيها اوسي هذه المشطه تاعو. المشطه تكون خفيفه بيان سور على الراس تاع البيبي باش ما تتجرحوش. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا عندي لو براسلي تاع البيبي تاعي من زاد. دوك راح نهضروا على هذه العده تاع الاخر. كيما قلت لكم عندكم المشطه هذه طريه، وعندكم هذه السلاكه. هذه السلاكه انا وين نستعملها وين استعملتها كي تخرج هذيك القشره في الراس تاع البيبي. جينيرالمون البيبي فيغ لا فان تاع البروميي موا تاعه تخرج له واحد الكروت دو لي يقولوا لهم، قشره تاع الحليب تخرج في راسو. انا شنو كنت ندير له؟ كنت ندير له زيت زيتون هكا ندفيه في يدي وندير له شويه في راسه ونخليه ساعه ساعتين بيان سور. نغطي له راسه بان بوني ونخليه. انsuite ما نبيتاش به، دو بريفيرونس ما تبيتوش البيبي تاعكم والزيت زيتون في راسو باسكو راح يغلق له المسامات. انا شا كنت ندير؟ كنت كي نعاود نغسل له راسو نخليه ساعه ساعتين بزيت زيتون. انsuite نبدا نمشط له شعرو غير بشويه بهاد السلاكه ديليكاتمون غير هكا سون ترو فروتي كيما يقول لك. وتبدا هذيك القشره طيح غير لوحدها. ونسويت نفوت نغسل له. ابري كي نغسل له شعره انا كنت نستعمل له ان شامبوان في طول الريحه تاع الزيت زيتون باسكو ما كنتش نبغيها بزاف. دونك كنت نستعمل له ان شامبوان. ابري نتوما حرين. ثاني حاجه المهمه اللي ما تنساوش هما الكوبونغ بيسكو البيبي الطفار تاعو قلت لكم يزيد بطفارو طوال. دونك انت تبغي سوا تستعملي كوبونغ الا كنتي كوراجوز اي تو، سوا تقدري تستعملي المقص. انا بيرسونالمون كنت نستعمل الكوبون كيما هكا كان يجيني براتيك
وابخي كنت نبرد له التفارو بهادو باش كي يطوالو ما يطوالوش قاطعين. هادو هما اللي استعملتهم في هاد العده. دونك فوالا جو بونس سي تو بور هاد لا بارتي، ما كانتش طويله بزاف. كيما قلت لكم البنات التهريه تاع لي بيبي سي تري امبورطون. كي تغسلوا لهم تمسحوا لهم لا بروميير فوا باللانجات. اذا بغيتي تقلعي اللانجات تقدري تستغناي عليها، سينو سي تري امبورطون البيبي تغسلي له بالماء دافي وصافون صافون مارسيل ولا صافون تاع الطرف هذاك تاع بكري. دونك فوالا. وحاجه ثاني مهمه سي كو البيبي كي متخليش يبات بلاكوش تاعه يفوت 6 سوايع ولا يفوت 4 سوايع، غير تشوفيه شمخ لاكوش تاعه بيان سور، ماشي غير يشمخ خطره تروحي تجري تبدلي له لاكوش، نو حسبي له 3 سوايع 4 سوايع حتى 6 سوايع على حساب لو بيبي تاعك، باسكو كل واحد كيفاش شحال لا كونتيتي اللي يديرها. دونك غير تشوفيه شمخ لاكوش تاعه حسبي له 4 سوايع هكا، انسويت بدلي له بيان سور. كي تبدلي له راح تفوتي على كامل الطرق هادو اللي قلتهم لك. سينو البيبي كيدير حاشاكم حاجه، كيدير الكرو كيما يقولوا، كيحط كيوسخ حاجه كبيره. الحاجه اللي ديروها سكو لاكوش تبدل سور بلاص تمتم. ما تقرعوش حتى يقعد بها ساعه ساعتين. لا بغات درتيها له غير جديده ما عندكش 5 دقائق من اللي درتيها له، غير تشوفيه وسخ فيها ولا حاشاكم تو سويت تتبدل. دونك فوالا سي تو بور هاد لا بارتي. جيسبر اني هضرت على كلش. حاجه اللي ما هضرتش عليها سكو طريقه غسل الرضيع. لا دوش تاع البيبي تاعكم جينيرالمون في لو بروميي موا كاين اللي ما يبغيش يغسل لو بيبي تاعه. انا بيرسونيلمون البيبي تاعي خليته حتى الحق 40 يوم باش بديت نغسل. مي اذا بغيتي تغسلي البيبي تاعك في لو بروميي موا كي تبداي تغسلي له دو بريفيرونس بداي من لا بارتي تحتانيه، ستادير بدلي له لا كوشيتو غسلي له. الحاجه الاولى قبل ما نفوتوا للاخر، الحاجه الاولى اللي ديروها سي كو تبلعوا التيوق. وين الحاجه اللي دخلكم كورون دير الباب ايتو، لازم البيت تكون دافيه سورتو في الشتاء. في الشتاء تشعلوا الشوفاج كاريمون، تجيبوا شوفاج تشعلوه كاريمون باش تكون بيت دافيه، وتجيبوا بيان سور الماء تاعكم دافي ايتو. دونك فوالا كيما قلت لكم تغسلوا لا بارتي التحتانيه هي الاولى، تبدلوا له لا كوشيتو. انسويت عاده باش تفوتوا لا بارتي الفوقانيه وين تغسلوا له راسه ديليكاتمون. كي تبغوا تغسلوا له راسو توجور الفيزاج تاعه يكون مقابلكم، ستادير البيبي تاعك راح تقض به كيما هاك، راسو راح يكون هنايا ولو كور تاعو هكا. تغسلي له راسه ديليكاتمون، ما تقيسيلهش الماء على وجهه، وسورتو حرزي ودنيه باش ما يدخلهش الماء في ودنيه. دونك فوالا كي تكملي تو سويت تنشفي له راسه وديري له لو بوني تاعه هكا باش ما يضربهش الريح، وتنشفي له كامل المناطق اللي كابابل يتهرى فيهم كيما تحت البيطان، الرقبه تاعو، وين كاين الطيات في لو كور تاعو كيما هنايا في تحت ديغيغ لي جونو بين صبعيه تاني. لازم كاع لي زوندغوا وين قادر تقعد لوميديتي لازم تنشفيها تري بيان. دونك فوالا البنات، جيسبر هاد لا بارتي كنت عاونتكم فيها. اذا كاش ما نسيت قولوا لي اون كومونتير. راح نفوتوا لا ديرنيير بارتي اللي هي راح نهضروا فيها على النوم ومشكل الغازات، وراح نهضروا فيها على القماطه تاني بور لي بيبي. دونك فوالا البنات رانا وصلنا لا ديرنيير بارتي اللي هي قلنا راح نهضروا فيها على النوم تاع البيبي ومشكل الغازات، وراح نهضروا فيها على القماطه اوسي. الحاجه الاولى اللي راح نهضر عليها قبل ما نهضر على كامل هادو اللي راكم تشوفوهم قدامكم، راح نهضروا على القماطه. القماطه كاين انواع تاع القماطه في السوق. كاين هذه العاديه تاع بكري سامبل هذه، سينون كاين هادوك تاع سكراتش. الى الصوره راح نحط لكم صوره هنايا تاع سكراتش هذيك ثاني تري براتيك. ثاني هذاك النوع تاع القماطه تري براتيك باش تقمطي البيبي تاعك، سورتو لي نوفيل مامون اللي ما يعرفوش يقمطوا البيبي راح تساعدهم بالبزاف. دونك كاين دي بيبي اللي راح يقبل فاسيلمون القماطه، وكاين اللي نو، كاين اللي راح يشيطك باش يوالف ديك القماطه. مي انتي انسيستي عليه باسكو فريمون القماطه تعاونك باش ترقدي البيبي. راح يحس روحو شغل راه مازال في البطن تاعك، باسكو راح تلمي له الاطراف سورتو اليدين تاعو، باسكو كيما نعرفوا البيبي يكون عنده افعال لا اراديه، ستادير راح يبوجي يديه على غفله بلا ما يعرف بلي راه يبوجي في يديه، دونك راح يخلع روحو. سي بور سا القماطه راح تعاونو بزاف باش يلم على الاطراف تاعو
دابخي الدراسات التاليه راهم يقولوا ما تقمطوش البيبي من الفوق للتحت، سيتادير ما تقمطيلهش كرعيه من تحت، بليتو ما تقمطيلهش رجليه من تحت، راح تخليهم له ليبر، سيتادير راح كي تقمطي تجيبي لو بيبي تاعك راح تقمطي له درعيه، انسويت من تحت راح تخليه ليبر، ما راحش تقمطيه. كيما هذوك القماطات الجدد اللي خرجوا كيما شفتوهم فيهم سكراتش غير من الفوق، من تحت لي بيي تاع البيبي يقعدوا ليبر، لي جامب تاعو يقعدوا ليبر. راح نفوتو دركا لا تيزان هذه راكم تشوفوها قدامكم، هذه لا تيزان نيميرو 8، هذه سي اون تيزان سبيسيالمون للرقات تاع البيبي، هنا مكتوبه بيبي كالمونت اللي راح تكالمي البيبي تاعك. انا بيرسونيلمون ما خرجتش على ولدي، كنت نديرها له في لو بروميير موا، ما ساعدتهش بزاف، هما دايرينها نورمالمون متعاونها على الغازات تو، مي هو ما خرجتش عليه، دونك استعملتها اون ايد ولا دو فوا، ابري ما استعملتهاش. مي كاين دي بيبي لي فريمون تخرج عليهم وتعاونهم في الغازات سورتو. راح نفوتو دركا نهضروا على لي برودوي اللي انا ساعدوني في مشكل الغازات. دونك مشكل الغازات كنت نستعمل بيبي غاز، هذا السيرو، سي ان سيرو اللي كنت نشربه له 3 فوا في النهار قبل ما نعطيه لو بيبون تاعو. كيفاش كنت ندير هذا السيرو؟ كنت نخلطه له في الماء، سواء تعطوه له في بيبون ولا تعطوه له في هذا لو جونغ دو سوسيت اللي راهي تباع في السوق. هادو فريمون سهلت لي فريمون لوبيراسيون. كنت ندير له لا كونتيتي تاع السيرو ونزيد له شويه معها ما، بيسكو السيرو جاي حلو، كيما تعرفوا حاجه حلوه راح تشرقوا وتكون خفيفه بزاف، دونك راح تشرقها. دونك انا كنت ندير له نخلطه مع شويه ماء ونعطيه له، انسويت ابخي نعطيه الحليب تاعو لو بيبون تاعه عادي. دونك فوالا هذا لو سيرو كيما هكا يجي داير، هذا لو سيرو خرج عليه تري بيان. سينون كنت تاني ندير له كوليبريف، سيرت هذا كوليبريف غالي بزاف يدير 250، مي فرانشمون انا بيبي تاعي ريح عليه تري بيان، كان ما يرقدليش الليل. كي نقول لكم ما يرقدليش الليل فريمون بات قاعده معاه، مي دوبوي كو وليت نشرب هذا كوليبريف خرج عليه. دونك كوليبريف سي كوا؟ سي دي غوت كيما هكا اللي سوا على حسب دابخي لا نوتيس يندار في الحليب. ابخي انت تبعي الطبيب تاعك شي يقولك، سوا ديريه في الحليب سوا ديريه له يقولك دون اوتر فاسون. انا كنت نديره له في الحليب، كي نوجد له لو بيبرون تاعه كنت ندير له 4 غوت، ندير له 4 غوت ونعطيه يشرب، وفريمون ريح عليه تري بيان. لا كاليتي ما انتبهتش باللي كانت شويه ناقصه، دونك جيسبر تريغلات دروك. كيما قلت لكم انا كنت نعطيه هذا كوليبريف 3 فوا في لا جورني، وانتم تبعوا على حساب الطبيب تاعكم ما يقولكم. دونك فوالا لا ديريغ شوز اللي بغيت نهضر عليها، الناس اللي عندهم ناموس في الدار، اللي عندهم مشكل الناموس. جي ديكوفير بلوتو واحد من لا فامي اللي ورالي هاد لاباري تاع الناموس. دونك هاد لاباري كيما راكم تشوفوا فيها تجي كيما هاك، تندار في لابريز نورمال، ديروها في تبرونشوها في لابريز تاعكم، يجي فيها هنايا هكا ان فلاكون اللي يجي فيه ليكيد. انا كنت نديرها غير الليل، وفريمون كنت ما نصيبش الناموسه في لا شامبر، كان كاع الناموس يحاوزه. دونك فوالا شوفوا لا بواط لا بغيتو ديروا عليها سكرين شوت، راح نخليها لكم كيما هكا، وفيها لي ريشارج تاعها تجي لا بواط تاعهم كيما هاك. هاد لي ريشارج هما هاد لي فلاكون، دونك يجوا في دي بواط كيما هاك، وكونسو سبيسيالمون بور لي زونفون كيما راكم تشوفوا هنا على حساب الصوره. دونك سي ان برودوي اللي ما راحش تشموا الريحه تاعه، كاع تشموا الريحه راح تشموها ليجيرمون ما تكونش قاطعه. انا كنت نستعملها وفريمون تخلص من المشكل تاع الناموس في لا شامبر، ميم اذا ما عندكمش ان بيبي ولا راح فريمون راح تساعدكم. لا ديرنيير دي شوز اللي راح نحكوا عليها هو لا فيتامين دي 3. هاد لا فيتامين راح كيت في لا كلينيك كي تزيدي ابري لاكوشمون تاعك راح لو بيدياتر يماركيها في لوردونونس بور لو بيبي لا فيتامين دي 3. هاد لا فيتامين ويتا تعطيها له، لا فيتامين كي يقفل لو بيبي تاعك 1 موا تعطيها له. كيفاش تعطيها له؟ باغ اكزومبل
هي تجي جو سي با. راه عندي لو فلاكون هنايا، انا جلي غاردي جوست باش نوريها لكم في لا فيديو. فوالا راني غارديت لو فلاكون، تجي كيما هاك كي تاع تشكا، مي هي تجي كيما هاكا مبلعه في الفلاكون تاعها. بيان سور فلاكون تاعها جاي زجاج. دونك كيفاش راح ديروها؟ راح ديروها في هاد لي سوسيت اللي يجو كيما هاك، تفرغيها هنايا. دونك لا فيتامين دي 3 تجي ثقيله فريمون في الاخر، دونك صبري عليها باش تعمري. هاد لي تيتينسكيه بيان سكو ينتحلوا كيما هاك. دونك راح تفرغيها هنايا. هي كاين كل بيدياتر واش يقول لك، كاين اللي يقول لك خلطيها مع الماء، كاين اللي يقول لك خلطيها له مع الحليب، مي انا عطيتها له كيما هاكا بيور وشربها غير بشويه. كان راح يشرق لي بلوتو، شرق لي شويه، مي كيما هكا والحمد لله يا ربي كلشي فات على خير. دونك راح ديريها له هنايا وتعسي البيبي تاعك لازم يشربها غير بشويه، ما يكونش مقلق. وين تعطيها له نص ساعه قبل لو بيبون تاعه ولا قبل الرضاعه تاعه. هذه هي لا فيتامين دي 3، تعطيها له في الشهر. قلت لكم كي يقفل لو بروميير موا تاعه، دونك كي يقفل شهر ديريها له لو لوندومان ولا وديريها له. و سي تري امبورطون يديروها لهم لو بيبي باش تعاونها ابخي باش يكون العظام تاعو. دونك فوالا البنات، سي تو بور سيت فيديو. جيسبر هدرت على كامل المواضيع، جيسبر ما نسيت حتى نقطه. الا كاش ما نسيت قولوا لي اون كومونتير. تهلاو في روحكم البنات، على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه.